هذه surtout كجماعة الجازوز الله يسامح، وين تمشي تلقاه. اجا خلينا نعملوا مراجعه شوية. احنا راهو اللي مسؤولين على البلاد هذيا، ما فماش، ما يجيبش في يجي شعب اخر ينظف لنا، حتى كان نلوموا على البلديات يعملوش في كل بلاصة بلديه، donc احنا نمسخوا وهم ينظفوا، راهو ديما باش تقعد البلاد مسخ ما فيها باس. اللي جبته معاك تهز الطيشو ما تخليهوش، باش المرة الجاية كيف تجي تلقى بلايصه كيما هكا تبدا متفرهد فيها مرتاح عامل كيف. ننظفوا بلادنا، راهو ماهوش في يجي شعب من غادي، راهو من المريخ راه باش ينظف لنا بلادنا. احنا راهو اللي نمسخوها واحنا اللي ننظفوها، واحنا نهار الكل نشكي ونبكي وبلادنا مسخه. شكون مالا اللي مسخ فيها؟ كان كل واحد خويا يشد كيلومتر وين يمشي ينظف بلاصته تولي هكا بلادنا تلمع على معان وتولي بالحق اسم على مسمى تونس الخضراء. الحاسيل واي خلينا نعملوا تنظيفه، وان شاء الله ربي يبارك لكم في صحتكم. راهي كي تبدا بلادكم نظيفة نبداو نظاف، وحتى psychiquement تاثر علينا راهي نظافة، ماك تعرف الكادر كي يبدا نظيف. ان شاء الله ربي يهدينا الناس الكل، ان شاء الله ديما تونس باهي فيها حتى شيء.